ما شاء الله. ادعوا الآن محمد سمي الله للقائل الخطاب باللغة العربية يرجو الصعود إلى المصر. محمد سمي الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الملك المنان وفضل ديننا على سائر الأديان من أجل نزول القرآن، وقيض لنبيه أصحابا يمشون على الأسبان، والصلاة والسلام على المبعوث إلى ثقلين الإنس والجان، وعلى آله وأصحابه أصحاب العز والشرف والإحسان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. أما بعد، أيها الجمع الوقود، قبل كل شيء نحييكم بتحية أهل الإسلام والجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ويا إخوة الإسلام، إن القرآن هو كلام رب العالمين وحبله المتين وصراطه المستقيم ونوره المبين. أيها الإخوة الكرام، القرآن وهو عصمة لمن اعتصم به وشفاء لما في الصدور. فيا إخوة الإسلام، من قال به صدق، ومن عمل به عجل، ومن حكم به عدل، ومن دعا إليه هدي إلى صراط مستقيم. أيها المستمعون والمستمعات، تعلمون من هو خيار هذه الأمة؟ اسمعوا إلى الحديث الذي رواه البخاري عن عثمان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. ومن في ذلك إذاعة القرآن النكاية له بكل حرف 10 حسنات. وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يدفع بهذا الكتاب أقواما ويدعو به آخرين. لا ريب فيه إن الله يدفع بهذا الكتاب ولصاحب القرآن أجر عظيم في الدنيا والآخرة. يقال لصاحب القرآن: اقرأ ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلك عنده آخر آيات تقرأها. وفي آخرة: أنا أدعو ربي وربكم اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور سرورنا وذهاب همومنا وغمومنا يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.